طونوبيل اللي قدامها خويا العزيز Renault Mégane، هذه ثاني يحبوها بزاف في الجزائر، شحال سقساوني عليها. Neuwagen هذه جديدة 2024، دير 40,000 اورو، 40,690، معناتها خاوتي دير وحده تقريبا قريب 900 مليون هكذاك، واحد 900. شوفوا دايرين العفسة تاع ال électrique. المهم دنيا مدنيا، قلت لك بداو ثاني يديروا touch screen، بداو يسقموا، بداو يكوبيو على المرسيدس ويكوبيو على Mégane. شابه هايلة، الله يبارك، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي اروح نوريكم Neuwagen 2024، 22 كيلومتر، électro. Électro هذه خاوتي، يعني ما تدخلش الجزائر. 40,690، 131 PS، parce que électro خاوتي ما باش وقتاش يطلقوه في الجزائر. هذه تديها ما تمشيش essence، غير électro. صلي عليه. نروحوا اللي قدامها خاوتي، اللي قدامها كيما هي Renault Mégane، انا شفناها في الفيديو اللي قبلها باش ما نقعدوش نباكليو خاوتي. والسومه، السومه ثاني كيف كيف، 40,690 و électro، ماشي 22,000، 22 كيلومتر، 131 PS. هذه هي خاوتي، باش ما برك ما نصمطوش. كاين هذا الزوج كيف كيف، وهذه ثاني يمكن ثاني كيما هما. صلوا على رسول الله. نروح للطوموبيل اللي قدامنا، واضرب الله دعم خوك يا جدك. هذه السيارة اللي قدامكم حنا في الجزائر يقولوا لها Kangoo، ما اسمهاش Kangoo، واسمها Kangoo. هذوك اللي يتفلسفوا بزاف دائما يكتبوا لي راك تغلط انتم قلتوا لي تغلط في الحروف، انا نهضرهم بالالمانيه، هذه ماشي بالالمانيه، Kangoo اسمها Kangoo. صلوا على رسول الله. نجو لهذه Renault Mégane، هذه خاوتي في ال gris بعد ما شفنا خواتاتها في الكحل، الله يبارك ما شاء الله. صلوا على رسول الله. قلت لكم خاوتي ولاو Mégane، Renault راهي طورت. المهم électro هذه ما تدخلش الجزائر parce que ما عندناش العفسيس. 19,200 كيلومتر، 2022، 33,970 اورو. والطوموبيلات تاع المستقبل هذو هما électro، parce que في 2029 و 2031 ما يبقى لا essence لا مازوت في المانيا. هضروا عليه هذاك النهار، قال لك c'est bon، الكاميوات لا والو، كل شيء électro باش تولي البيئة نظيفة. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، واضرب الله دعم خوك، وصلي على النبي تربح، واشترك معنا ولا تكن من الحاسدين. نروحوا الطوموبيل اللي قدام هذه الزينة هذه، صلوا عليه. الطوموبيل هذه الزينة خاوتي دير 18,000 اورو و50، Clio شابه هايلة. هذه ثاني سيارة يحبوها بزاف الجزائريين، توانسة، مغاربة تاع المغرب العربي. حنا ما على باليش تقريبا كاع نفكروا كيف كيف، ما على باليش اذا البيئة تاعنا كيف كيف ولا والله ما على بالي. المهم الحاجة اللي تنجح في تونس تنجح في المروك تنجح في الجزائر، واللي تنجح في الجزائر تنجح ثاني في البلدان الاخرى. عندك ال vitesse برك صامت، شوف شحال ماشي شباب، قلبوزه شغل تاع بكري. المهم عمي دير 18,000 اورو، 22 كيلومتر، Neuwagen معناتها 2024، vitesse عادي و67 PS. الدنيا مدنيا والحياة حلوة، ها الله يبارك. نروح للطوموبيل اللي قدامها، خوتها وبنت عمها لكن في ال couleur واحد اخر. وشنو ضرب ال like ودعم خوك وصلي على النبي، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نجو قلنا لهذه ال Clio الزينة هذه، كي راني نقول لكم صلي على النبي معناتها ماشي راني قايل اخطا واحد قال لك كثرت. كيفاه كثرت يا البقري؟ راني نقول لك صلي على النبي تربح، هو اللي يشفع فيك، ماشي الطوموبيل كي راك تشوف فيها تنجحك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صلوا عليه خوتي واشتركوا معنا. قلنا على بالي بلي قويت بصح لا غالب عمي، وهذا راه يتعب، راه يخرج، راه يصور، راه يطربق، البرد، الهضرة، التبلبيل، جيب المعلومات، قبل طوموبيلتك روح حوس على شركة باش تصور لهم حاجة جديدة. مع الاخر هو ال like ما يديرها لكش، ما يشتركش معاك، يشترك غير مع تاع الشطح والرديح والتبهليل. المهم اللهم صل عليك يا رسول الله. طوموبيل جديدة 2024، 22 كيلومتر، غاز، 19,890 و101 PS. الشبوب والهبوب، صلوا عليه تربح، ويضرب الله نزيدو نعاودو لكم. نجو الطوموبيل هذه اللي قدامها اوبيل، قلت لكم باللي هذه الشركة اوبيل مع رونو مخلطين خاوتي هنايا. المهم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 27560 خاوتي، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك، زينة زينة يا محاينك. Grandland يا محاينك، ولا Grandland en français. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. روح شوف السعر 2023 99 كيلومتر، essence، vitesse عادي، 131 PS، والسعر 27560 اورو. صلى على رسول الله مرة اخرى واشترك مع اخوك يا جدك واضرب ال like. هاي خوتها وبنت عمها نصوتوا ليها كيما خوتها اللي راهي الاخر Grandland 27560 اورو. هذه كيف كيف خاوتي، والله نفس السعر نفس كل شيء خاوتي، ما كان لها نصوروها باش ما نصمتوش عليكم، باش ما نحبش انا يا خاوتي نقعد نباكلي. هذه Grandland، هذه ثاني خاوتي Grandland ثاني كيما هي. السعر تاعها 27560 ثاني خاوتي. خاوتي ما نحبش نعاود الطوموبيلات. المهم نروحوا للطوموبيل اللي راهي قدامها. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه واضرب الله يدعم خوك ولا تكن من الحاسدين، واشترك مع اخوك يا جدك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 31910 Opel Corsa، شابه هايلة، 31000 ثاني هايلة، 31000 خويا راهي قريب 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 700 مليون، 680 هكذاك. او Opel Corsa بعدك الشبوب شابه وحنونه وهايله وصغيره وكاع وكل شيء، بصح حبيبي 31000. او المهم انت يا ضربت قرعي جاب لي هذه 2024 50 كيلومتر ماشي électro، 31910 136 PS. صلي على الرسول واضرب الله يدعم خوك، ونروحوا للطوموبيل اللي قدامها. الطوموبيل اللي قدامها خوتي ثاني Opel Corsa، Opel Corsa شابه هايلة. بصح شنو السعر التحالي ماشي هايل، 30745 اورو. يا ابن عمي شحال غالية بالنسبة ليا. كاين ناس يعشقوا فيها يقول لك رخيصة هايلة. انا يا خويا نحكي الصح، حنا انا في la maison كاع وكل شيء، بصح يا خويا غالية. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادو تقريبا سيارات كاع جدد في عامهم. Neuwagen، كي تكتب Neuwagen معناتها خويا العزيز حاب يقول سيارة جديدة. 11 كيلومتر électro، 136 PS، 30745 اورو. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. واضرب الله يا جدك واشترك معنا. نروح للطوموبيل اللي قدامها على كل حال. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الطوموبيل اللي قدامها ثاني Opel Corsa، والسعر تاعها باش ما نقعدوش نباكليو كيما خوتها اللي قدامها. طوموبيل جديدة 2024 20 كيلومتر électro، 136 PS، 32950 اورو. هي اللي ماشي شابه هذيك 32000 يا غالية. هو صلى على رسول الله. قلنا والله غير هو اللي يشفع فيك، ما يشفع فيك حتى واحد. يماك اللي تحبها تقول لك نفسي نفسي، مرتك اللي تحبك تقول لك نفسي نفسي، ولادك انت اللي تموت عليهم وراك حياتك complet وانت تقول ولادي ولادي، يقول لك نفسي نفسي. غير النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك امتي امتي. المهم اضرب الله يدعم خوك وصلي على رسول الله واشترك معنا. نروحوا الطوموبيل اللي قدامها. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.